عم تصوري، عم تصوري؟ شوفوا صوري، عم يخطفوا هيك الحيوان، عم يخطفوا. صوري صوري، انتبهي انتبهي ما يشوفك، انتبهي ما يشوفك. معقول الحيوان شايفنا؟ شفنا شو بنعمل؟ شو ما تعملي، ما تعملي، وقفي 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 وقفي، ما تهزي. لا لازم نهرب. وقف عندك عندك، ليكو ليكو، انا من موقع مختار. اذا البلد هيك بده يضل هذا المشهد كل يوم بتشوفوه، فهمتوا؟